قاعدين فما عباد يموتوا يتجرحوا على خاطر حاطين لهم الالغام، وانا كي سالت قالوا لي سلفيين هما اللي حاطين الالغام هذوكم، donc سلفيين انا نكرههم. اصل بيتكلم في المجتمع اللي احنا عايشين فيه مستشريين قوي، الكلمة بإحساس والابتسامة بإحساس، لكن سيد بيه ده راجل تلقائي ظريف قوي. حد شايف السياسة. ما عرفتش ليش تبعك جملة. ايش قاعد يصير؟ في باليش. مسودة الدستور كعبة لا. أنا معاك يا معلم. الدستور التونسي يظهر لي ماهوش باش يكمل هذايا، ويمكن فماش انتخابات السنة بقدرة ربي. عندك عليها فكرة المسودة ولا؟ لا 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 pas encore. ما طلعتش عليها؟ لا ما طلعتش عليها مازلت، اما نعرفها مسودة. لا البت خبرة بصراحة، يعني خبرة. شوية مش برشا. والله ما عندي ثقة كان في حاجة واحدة، أنا في رأيي أنا شخصي ما عنديش ثقة في الوزارة بصراحة. والله عقلة وركزة وخبرة. جملة جملة. عشان انت ركيكة جدا. ميرسي. وحلوة جدا. ميرسي. حلوة جدا جدا. ميرسي. حلوة جدا جدا جدا. ميرسي. الشريعة بتاع شنو؟ انت هاتها خليها تبوسني. بالنسبة لي أنا السلفيين الكل ما همش كيما يحكيو عليهم، خاطر فما برشا عباد تعمل في برشا حكايات وتقيد فيها على السلفية. مش دي الخبرة؟ أيوه. bon أنا ما نخافش، أما فما عباد قاعدين تخوف فينا، ما نجموش نحكموا على عباد من ال préjugés، فما عباد سلفي باهي فما سلفي خايب. مش نخاف منهم، فما في كل حاجة فما الباهي والخايب. juste معناها نخاف من la violence هكا. لابد أن أدخل بكما. جوزهم لي الاثنين واعمل لك تخفيض. En fait, ça dépend. Des fois, des fois, ça me fait vraiment peur. D'autres fois, je les trouve normaux, quoi. Ça dépend des cas. انت تتكلم انجليزي؟ Yes. اتكلم انجليزي؟ Yes. انا ما اعرفش اتكلم انجليزي. اتكلم فرنساوي؟ No. انا اتكلم فرنساوي. ميتيران. ميتيران ومراته راكبين بيجو جنبيهم رينو. باريس شارع الشيخ. Non ما خافش من السلفية، ما j'aimerais bien اللي يكونوا هما على رواحهم ونحن على رواحنا، chacun sa vie وكها. وبنلعب أحيي. هي ما بتلعبش أحيي حضرتك؟ في أمريكا ما فيش أحيي. أنتوا اتأخرتوا قوي. تحب نصدم لكم من عندنا؟ احنا عندنا مدعم.